أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. لا يستوي وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله سبحان الله. الملك القدوس السلام المؤمن الهيمن العزيز
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. هو الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق